Salut les amis, alors في هاد لا فيديو هادي غادي ندير واحد لونسومبل ديال لي زيكزارسيس، سلسلة ديال التمارين، وهاد السلسلة ديال التمارين حاول تختارها وتكون متدرجة في الصعوبة، يعني من الأسهل نحو الأصعب، وغادي تمكنك إن شاء الله باش تابليكي داكشي اللي قريتي معايا في لي فيديو بريسيدونت، تابليكيهم إن شاء الله في هاد لونسومبل ديال لي زيكزارسيس كي سو تروف إيسي، سي كلير. Alors, اجي نشوفو l'exercice numéro 1. Alors, بالنسبة l'exercice numéro 1, répondre pas vrai ou faux, et si la réponse est faux, bien sûr, on va justifier le jawab ديالنا. Alors, voilà la phrase numéro 1. Le son est une onde mécanique transversale. إذن واش الصوت c'est-à-dire les ondes sonores, واش ce sont des ondes mécaniques transversales ou bien longitudinales. حنا شفنا إلا قلتو دو تيب ديال لي زوند ميكانيك. شفنا النوع الأول اللي هو لي زوند ترانسفيرسال. وشنا قلنا على هاد لي زوند ترانسفيرسال؟ قلنا أولا سميناهم بالعربية موجات مستعرضة. قلنا أن لا ديريكسيون ديال الاضطراب كتكون عمودية على لا ديريكسيون ديال لا بروباغاسيون اللي هي الانتشار. الاضطراب كيكون عمودي على الانتشار. والنوع الآخر كيفاش كيكون؟ سميناه لونجيتودينال، كيكون باراليل. الاضطراب كيكون باراليل مع الانتشار. في الحالة ديال لوند سونور، إلا قلتو ولا رجعتي للفيديو اللي تكلمنا فيه على الموجات الصوتية، غادي تلقى أنه الموجة الصوتية راه اتجاه الانتشار ديالها باراليل مع اتجاه ديال الاضطراب. سي كلير. بما أنه باراليل alors c'est pas transversal mais on dit que c'est longitudinal. C'est clair. Alors voilà la réponse. Ça dit bien sûr que faux. On dit que le son est une onde, bien sûr, mécanique longitudinale. C'est clair. Alors pourquoi longitudinale? On va justifier pourquoi. Parce que quoi? Parce que la direction de quoi? De perturbation, c'est clair, de perturbation est parallèle avec la direction de propagation. C'est clair? De propagation. Alors voilà la direction de propagation, voilà la direction de perturbation. Alors كيكونوا parallèles، كيكونوا متوازيين. alors يمكن لكم تكتبوها، لا داعي نعاودوها هنايا، معنديش لا لاسباس نكتب. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا الفكرة. alors بالنسبة لفراز نيميرو 2، au cours de la propagation ديال onde، خلال الانتشار ديال واحد الموجة، واش كيكون عندي انتقال ديال لا ماتيغ؟ واش كيكون عندي انتقال ديال لا ماتيغ؟ non bien sûr que c'est faux. alors lors de la propagation ديال onde مكيكونش عندي انتقال ديال لا ماتيغ، مي كيكون عندي انتقال ديال ديال لينيرجي، c'est-à-dire transport d'énergie et sans transport de matière. فهمتوا الفكرة؟ إذا مكيكونش عندي لا ماتيغ كيكون عندي كوا لينيرجي. وإلا عقلتو كنا تكلمنا على هادشي هذا في هاد الفقرة هادي أولا في هاد لابارتي هادي في لا سيري ديال لي فيديو. قلنا أنه في لا بروباغاسيون ديال واحد لوند ميكانيك on trouve quoi? transfert d'énergie sans transport de matière. يعني هادشي تكلمنا عليه في لا فيديو précédente. alors بالنسبة la phrase numéro 3, est-ce que la vitesse de l'onde le long d'un corps dépend de la forme de la perturbation? واش لا célérité ou bien la vitesse ديال واحد الموجة كتعلق كتعلق بالشكل ديال الاضطراب اللي انا كنديرو في لا سورس. الا عقلتو كنا درنا واحد التجربة، شفنا واحد لانيماسيون، كنا كنبدلو لا فورم الا عقلتو ديال لا بيرتورباسيون، وكنشوفو لا فيتيس واش كتزيد ولا كتنقص. شنو اكتشفنا ان لا فورم ديال البيرتورباسيون ما عندها حتى شي علاقة بلا فيتيس. وشكون هو هداك غروندور او بيان
الفاريابل اللي عنده علاقة بلا فيتاس و بيان لا سيليريتي هو لو ميليو ou bien la nature du milieu. Alors ici on va dire que c'est faux. Alors la vitesse ou bien la célérité, la vitesse dépend de quoi? Dépend de la nature de milieu. milieu c'est-à-dire هو الوسط ديال طبيعة الوسط. السرعة تتعلق بطبيعة الوسط، وكنا شفنا هاد الشي في التجربة، وكنا شدينا إلى عقلتو داك الحبل وبدلنالو لا ناتيغ ديالو، مرة جبنا حبل رقيق، مرة جبنا حبل غليظ، مرة جبنا حبل هو هداك، وشفنا أن لا فيتاس كتبدل ملي كنغير لا ناتيغ ديال الحبل. وبيان سيغ ماشي غير لا ناتيغ ديال الحبل، يمكن لي نبدل نجيب واحد الحبل إلاستيك مقارنة مع شي آخر ماشي إلاستيك، انسي دو سويت. فهمتو الفكرة؟ إذا لا فيتاس ne dépend pas de la forme de la perturbation mais dépend de la nature de milieu، طبيعة الوسط. سي كلير؟ الوغ نتمنى تكونو استفدتو من هاد لا سيري هادي أولا هاد ليكزارسيس هذا. على بروشين فيديو إن شاء الله في ليكزارسيس نيميرو 2. أبيانتو.